السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا في الروايات الأسطورية كيف بدأت قصة حب جيهان السادات ورجل الحرب والسلام، وأسرار مثيرة يكشفها لأول مرة صديق زوجها. أينما وجدت السيدة جيهان السادات فهي أشبه برمانة الميزان، إنها امرأة الظل وكاتمة السر، ومجرد وجودها كاف لأن يضيف للصورة منحة النور والحضور الطاغي. لكنها قبل كل شيء نموذج ساطع للجمال وتجسيد هو الأمثل لمعنى الأرملة المصرية الوفية، لذكرى زوج استثنائي يصف التاريخ ببطل الحرب والسلام. في مذكراتها الشخصية الصادرة بعنوان سيدة من مصر تقول السيدة جيهان السادات: إذا نظرت خلفي فسأجد أني لم أغير أي خطة في حياتي، إني آسفة فقط لأن أنور لم يعش أطول حتى نستطيع أن نعتزل معا. إنها لتبدو مثل الجنة، أن نعيش معا جوا مسالما بدون مسؤوليات وبدون ضغوط. كان كلانا يتطلع لحياة جديدة، لمراقبة أحفادنا وهم يكبرون، والاستجمام في بيتنا بميت أبو الكوم حيث خطط أنور أن يكتب. وكنت كثيرا ما أقول له عندما اقترب موعد عودة سيناء: إني أحلم بيوم تأخذني فيه إلى أوروبا أو أمريكا بدون حرس لنعيش حياة حقيقية. فيجيب: لا تقلقي، سنذهب يا جيهان. ولكنه حلم لم يتحقق. وبالعودة للوراء وبعيدا عن السياسة وبالبحث في حياة زوجة الرئيس الراحل، نجد قصة رومانسية تشبه القصص والروايات العاطفية التي جمعت بين الرئيس الراحل أنور السادات وزوجته جيهان، والتي روتها كثيرا في أحاديثها مع الصحف أو خلال استضافتها في البرامج التلفزيونية. حكت السيدة الراحلة جيهان السادات، الفتاة ذات الأصول الإنجليزية التي أعجبت بالضابط المصري ابن المنوفية، عندما وقعت عينيها عليه في أول لقاء جمع بينهما خلال زيارته لابن عمتها الضابط حسن عزت، فقد وجدت فيه الفارس الشجاع الوطني الذي طالما حلمت به ورسمته في خيالها، حيث قالت في إحدى حواراتها التلفزيونية: لم أكن أتخيل أن هذا الإعجاب سيتحول لحب وزواج، خاصة أنه كان متزوجا ولديه بنات، ولكن كنت أعجب بهذا الشخص الذي يرفض أن يعيش حياة هادئة مثل باقي زملائه، لكنه يخاطر بمستقبله من أجل وطنه. ففي عمر 15 عاما قبلت جيهان دعوة لقضاء عطلة مع ابنة عمتها المتزوجة من حسن عزت، أحد الأصدقاء المقربين من السادات في السويس. وهناك التقط الضابط السابق الشاب آنذاك أنور السادات الخارج حديثا من السجن، والذي كان قوميا متحمسا يسعى لإخراج الاحتلال البريطاني من مصر، كما كان أحد قادة مجموعة الضباط الأحرار التي كان يتزعمها جمال عبد الناصر وتسعى لإحاطة حكم الملك فاروق، بحسب ما كتب الرئيس الراحل في كتابه البحث عن الذات قصة حياتي. وعلى وقع تاريخ السادات السياسي وأنشطته الثورية وفصله من الجيش بعد أن سجن بتهمة التعاون مع جاسوسيين ألمانيين في عام 1942، إلا أن إطلاق سراحه في ذلك التوقيت لم يكن كافيا لإزالة تخوفات والد جيهان في شأن احتمالية زواجهما، إضافة إلى عوامل أخرى بينهما فارق السن بينهما نحو 16 عاما، وزواجه السابق الذي أنجب منه 3 بنات. وكان السادات في ذلك التوقيت يعيش من مهنة الصحافة وبعض مهن البناء، منذ أن تمت محاكمته عسكريا بتهمة التعاون مع جاسوسيين ألمانيين، ولاحقا مع ارتباط اسمه بعدة هجمات على مسؤولين موالين لبريطانيا، بما في ذلك اغتيال وزير المالية المصري آنذاك أمين عثمان باشا. إلا أنه في عام 1950 تمكن أصدقاء له من إعادته للجيش في عام 1950، وذلك قبل عامين من ثورة 23 يوليو عام 1952 وإحاطة النظام الملكي في البلاد وتصدر مجموعة الضباط الأحرار المشهد في البلاد. وقد جمع بينهما لقاءات عديدة ساعدت على تحول الإعجاب لقصة حب استمرت لسنوات طويلة، وصمدت أمام المصاعب وفارق السن بينهما وربما المستوى الاجتماعي. كان السادات في البداية يخشى الاعتراف بحقيقة مشاعره بجيهان بسبب فقره وزواجه، إلا أنها تمسكت به وشجعته على خطبتها، وبالفعل ذهب السادات لمنزلها لخطبتها،
بصحبة ابن عمتها حسن عزت، الذي اقترح عليه أن يدعي بأنه رجل غني أمام والد جيهان حتى يوافق على زواجهما، لكنه رفض وفضل أن يصارح والدها بحقيقة أمره، ووافق والد جيهان على زواجهما بعد تأكده من حب ابنته الشديد لأنور السادات. وقالت السيدة جيهان في حوار لها بعد أن تمت خطبتنا وكان يأتي لرؤيتي في منزلنا كل يوم، وتذكر أنه عندما رأت صديقاتي صورته قالوا لي أنه ليس جميلا، ستتزوجينه لأنه بالتأكيد ثري، فقلت لهم أنه ليس ثريا، فقالوا ربما لديه نفوذ يترأس منصبا ما، فقلت لهم لا أيضا، فصرخن في وجهي، ثم قلت لهم سأتزوجه لأن لديه قيما ومبادئ، أشعر بأنه سيصبح شيئا كبيرا في المستقبل. قصة أول تواجد للرئيس الراحل في عيد ميلاد جيهان السادات كان له موقفا خاصا، لا سيما أن السادات كان يعيش أحوال مادية صعبة، وهو ما اعترف به لجيهان قائلا ما عنديش أجيب لك هدية لأن أنا طالع مفلس، لا أملك حاجة ولا وظيفة، إلا أنه قرر تعويض الأمر بغناء أغنية يا ريت نطير للراحل فريد الأطرش، خاصة أن محمد أنور السادات كان عاشقا لصوت أفلام فريد الأطرش، ودائما ما كان يحضر أفلام في السينما. حياة جيهان مع أنور السادات في بداية زواجهما كانت مليئة بالكفاح، فبحسب تصريحات تلفزيونية لها قالت عن حياتها مع الرئيس الراحل في بداية زواجهما كنا نعيش بالقليل لكن على مستوى، كان يشتري بدلة واحدة في السنة وكنت أشتري فستانا واحدا في السنة لكن على مستوى، والسادات حضر عيد ميلادي ال15 وغنى لي يا ريتني أطير وأطير حواليك للفنان فريد الأطرش، وأنا أمي إنجليزية لكن حبيت في السادات مصر، وقبل أن ينصب رئيسا لمصر وكان يحتفل بي بتورتة عليها خريطة مصر. وقد كشفت الكاتبة سكينة السادات شقيقة الرئيس محمد أنور السادات وتحدثت عن أبرز سبل دعم جيهان للرئيس أنور السادات حتى أصبح رجل الحرب والسلام وبطل انتصارات أكتوبر، وكيف عاشت معه كل التحديات الصعبة التي واجهها. وقالت الكاتبة سكينة السادات جيهان كانت دائما ما تقف بجانب الرئيس الراحل وكانت سببا كبيرا في نجاحه على المستوى السياسي، فمنذ زواجهما وحتى اغتيال محمد أنور السادات لم تتركه يوما وظلت بجانبه وتدعمه وتشجعه في كل الأوقات الصعبة وعاشت معه لحظات الفرح والحزن. وقال الدكتور محمد عفيفي جيهان السادات تزوجت من الرئيس الراحل وهو أكبر منها بسنوات عديدة، بينما هي لم تكن قد أكملت 18 عاما من عمرها، كما إنه كان خارج الخدمة في الجيش في ذلك الوقت لأنه فصل حينها من الجيش وكانت أوضاعه المادية صعبة، وهذا ما يفسر عدم قدرته على شراء هدية لجيهان خلال عيد ميلادها في تلك الفترة، إلا أنها رغم تلك الظروف وافقت على الزواج منه ووقفت بجانبه ودعمته. لقد تحملت جيهان السادات عبء تربية الأولاد وإدارة منزل الزوجية، خاصة بعدما دخل محمد أنور السادات تنظيم الضباط الأحرار اندلاع ثورة 23 يوليو ثم عمله السياسي بعد الثورة. وجيهان السادات كانت تتمتع بشخصية قوية، كما أن جيهان السادات كان لها دورا كبيرا في بعض القوانين، حيث كان لها دور كبير في قانون الأحوال الشخصية في بداية عهد أنور السادات، وما يكشف حجم الحب الذي كانت تكنه جيهان السادات لزوجها أنها استمرت في الاحتفال بعيد ميلاد الرئيس الراحل حتى بعد وفاته من خلال الذهاب إلى ضريحه وقراءة القرآن، واستمرت في فعل ذلك حتى قبل وفاتها. ومن جانب آخر كشف دكتور محمود جامع الذي كان صديقا ملازما للرئيس الراحل أنور السادات طوال فترة حكمه أنه لم يكن يخبر زوجته السيدة جيهان التي كانت تعرف بسيدة مصر الأولى على قراراته المهمة وأسرار الدولة، فقد كان لها دولتها وشلتها وأهدافها بمنأى عنه، وأضاف أنها كانت تتجسس عليه بمعرفة سكرتيره الخاص فوزي عبد الحافظ. وكان جامع قد قام بتأليف كتاب مثير للجدل قبل عدة سنوات باسم عرفت السادات، أثار خلافا بينه وبين السيدة جيهان حول الكثير مما تضمنه، خصوصا عن دورها في حياة الرئيس الراحل وحجم تأثيرها في دوائر صنع القرار أثناء فترة حكمه. وقال جامع أن السادات كان يحيط نفسه بمجموعة مستشارين ولكنه في النهاية لا ينفذ إلا رأيه، ولم يكن دور جيهان في حياته السياسية بقرار منه،
لا أخفيك القول أن معيشتهما مع بعض كزوج وزوجة في بيت واحد لم تحدث، فهو دائما في استراحة القناطر وهي في منزل الجيزة، وتذهب له يوم واحد في الأسبوع. من أيام كان نائب للرئيس، لقد خالجني شعور بالتباعد بينهما، وكانت تتجسس عليه عندما أصبح رئيسا. وتابع عندما أزورها في بيت الجيزة كنت أراها ترفع السماعة باستمرار وتتصل بفوزي عبد الحافظ السكرتير الشخصي للرئيس، أو يتصل بها هو ليخبرها أن فلانا دخل عند السادات، فتسأله عن مضمون ما جرى بينهما من حوار. لقد كانت لها دولتها وتدخلاتها وشلتها ونشاطاتها، وكان السادات يقول دعوها في دنياها، ويؤكد جامع أن السادات لم يكن يطلعها على القرارات المهمة وأسرار الدولة، رغم أنها كانت تدعي غير ذلك. ولدت جيهان صفوت رؤوف بمدينة القاهرة في 29 أغسطس عام 1933 كأول فتاة وثالث طفل لعائلة من الطبقة المتوسطة العليا. والدها صفوت رؤوف كان طبيبا جراحا، تزوج من سيدة إنجليزية كانت تعمل مدرسة للموسيقى. نشأت جيهان مسلمة حسب رغبة والدها، لكنها التحقت أيضا بمدرسة ثانوية مسيحية للبنات في العاصمة المصرية القاهرة. كانت جيهان تعاني من مرض السرطان على مدى عامين، وعولجت منه في الولايات المتحدة الأمريكية، لكن قبل أشهر من الوفاة عادت إلى مصر، وكانت تداوم على العلاج بالقاهرة. وفي 9 يوليو عام 2021 توفيت جيهان السادات.